منك بالوعرة. مشاهدينا الكرام، كما راكم تشوفوا وليت دكتور شمساو، eh oui، dentiste هنايا في la clinique ديالي، وهذه l'assistante. Eh oui، انا l'assistante تاع دكتور شمساو. مساء الخير عليكم. واليوم عندنا une patiente، لاله ضحيه. ضحيه. الضحية تاع اليوم راح تكون مفيدة تاع الكوستو. عرفتوها شكون؟ مفيده، la clinique هذه ماهيش راح دير لك كوستو. منك بالوعرة. شحال؟ 32. السلام عليكم. شحال؟ 36. ما تجينا فهمت لك قاعدين واقفين. انا بلاش. عليكم السلام. شحال؟ 40 سنة. لا لا مدام، شحال من درسه عندك؟ سمحي لي parce que أول مرة نجي عليها ما فهمتكش. عمري حسبت. معليش، خذي وقتك، نعاود نولي لك، صح؟ ولا لازم نحسبو سنينا؟ Oui. طاطا، شفتك في la télé، معليش ندير معاك سيلفي؟ تلفتي لي الحساب. داك. Normalement 32، هذه هنا فارغ. مدام مفيده. Oui. تفضلي معايا. صح، سمحي لي دقيقة، أنا من كل الصباح قلت لي على بالك أنا هما يوقفوا ويقعدوا ما فهمت فيها والو. معليش، تفضلي معايا، سمحي لي. منك بالوعرة. ال produit هذا جبناه des États-Unis باش يولوا كامل بيوضا، parce que خلاص دوكا le blanchiment des dents c'est démodé، on est en 2017. Normalement c'est bon، هذا مريح هكذاك. استناي برك une minute، OK؟ نخرج برك une minute ونولي، OK؟ ما فهمتش زعما كي تخرج. حلي فمك برك. Merci merci، صح. انتي ما تهضريش. وقت حليتوها la clinique هذه؟ Ça fait 2 ans. 2 ans، شكيتش يجيوكم الناس؟ ما كي شفتي لا. ايه، شفت لتحت صافي كل bizarre. Oui madame مفيدة، normalement c'est bon، ها تقدري تشوفي روحك، normalement راهم تريقلاو. صحيح. Oui c'est bon. الحمد لله. ها روحي نحي لي الوحدة دي. نحي لها، نحي لها، خليها خليها. تقول نشرب في الحليب واحد، يا ربي. زعفتي علينا مدام؟ لا لا، ماشي زعفت عليك. لا لا لا، ça arrive. حط روحك في بلاصتي. Ce genre de truc ça arrive. هاي دوك تريقلت صاي. الحمد لله، الحمد لله، هكذا. انسى الله الله ما بقيت نجي. لا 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 مدام، شوفي، قلت لك ان شاء الله رايحين يتريقلاو. انت مهبول، مهابل، انت مهابله، ها مهابله. هذا وش هو. هذا هي تريبلة. استناي. انت وش بيك؟ وش اللي استناي؟ Une réaction chimique. Oh là là, une autre. اي فهمني فهمني، نهضر معاك، ما نقول لك ما كانش عاقلة ما كيفي تقلقيش. بس توصل كي ما نتقلق بالسيف الرب. لا لا، ما تقلقيش. هذا وشي؟ هذا وشي؟ هذا c'est une réaction chimique. ما زلت سما قلت لك عارف تقرا عليا انت. لا لا، ما واش حاب ندير؟ شوفي شوفي، دوك نقول لك capable نكسر لك كلش. لا لا لا، غير لا، ريقل. ما تقلقيش، دوك نريقل. ما نحي نحي صعين يدك. ما تقلقيش مدام، ريحي. يعني ما نريحش. ريحي. نحي لي درك هذا الزبل هذا، حاشاكم. وريني نشوف. C'est les dents تاعك. شي اللي احنا نقعد هكا نقعد هكا عملت هكا، وش هي؟ تقول عندي 70 سنة وانا نشرب. انا نهضر معاك قاعد تضحك، لا اله الا الله. انا نهضر معاك. مدام، استناي. La réaction هذه تاع سنانك، c'est سنانك اسمعي. اللي يقعدوا هكا. على 2 mois نقدروا نعاودوا. اه 2 mois، انت حافظه غير 2 mois 2 mois. حالي نشوف من فمك انت، حالي فمك حالي فمك فمك مليح. مدام، سيي شلي سيي شلي، vas-y شلي بالك يا روحي. حافظه طويل وعلى بال، لا اله الا الله. ارواح ارواح ليه. لا لا مدام، ما تقلقيش ما تقلقيش ما تقلقيش، دوك نريقلوها دوك نريقلوها مدام، ريحي ريحي. نحي. مدام. ما نريحش. ريحي مدام. نحي جدو. يا ريحي باش نحي. ما نريحش، نحي جدو. لا، ريحي. نحي. معليش، ريحي هنا. واش راح تدير لي واحد اخر؟ لا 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 لا، ما تخافيش. لا لا لا، ريحي مدام، ارواحي ارواحي ريحي. بعد هي الماريكان، هاتوا الماريكان تاعك مع حل، نحي لي عاد لي فمي. معليش مدام، شوفي، Je vais te proposer un truc. ما ضرش بيا انت، خلاص بعد بعد فيه. Parce que la réaction chimique هذه ما عطيتش الدكتور، ماشي الدكتور. شوفي، هذه réaction chimique، elle est dangereuse. هذه فهمت، هذه فهمتها فهمت. انا ما فهمتش كيما انت. انا حطني انا انسانه جاهله، رجع لي فمي كيما جيتك. معليش مدام. Point final. انا نعطي لك le choix، خيري اللي عجباتك نديروها لك مدام. كاس نحي لي فمي، يدير لي هذا. نعاودوا هذوما ان شاء الله. يضلني مهبول انت على بالك. شوفي. انا اللي مهبوله جاية هنا. شوفي. هذا واحد فيهم واحد فيهم. Oui. لا لا مدام، في زوز. ما تقلقيش. اني مش مرة نضرب، اني مش نقول لك اعقل بشر، انا جايب لي فم تتمسخر بيا قد ولدي انت. كسرتيهم مدام. ايه كسرت، مكسر لك كلش. لا حبيت تحسب ابقى يخزر انت شوكيتي زعما وجات فيك انت، رديت لي فمي كي شعرها. ما تقلقيش مدام، شوفي دوك نرقدوه. مفيدة مفيدة. تقلقيش ما تقلقيش مفيدة. ما تقيسش عصريني. مفيدة. مفيدة مفيدة. مفيدة. شوفي هنا شوفي هنا شوفي هنا، مور الزجاج مور الزجاج هذاك، caméra caméra cachée مفيدة. مفيدة، ما عقلتينيش. بدات كيف كلبه. سمحي لنا مفيدة. وهذا مش صح. لا لا، دوك يتنحى دوك يتنحى. Jamais في caméra cachée، jamais de la vie. انا من المطار وانا نشوف الحوايج bizarres. دوك يتنحى. ما نبوسش شوفي بالك معليش قابلها بيك. هذه دوك تجي maquilleuse تنحيها لك مفيدة. هذه الثقلة. قلت هادو مهابل، jamais de la vie حكموني في caméra cachée. خلاتي بالك كي تكملي حياتك هكا. انت ما نموت عليك انت، كون ما جيتش نعزك روح تشوفي. شوفي، هاو الزجاج لهنايا، الكاميرا à peu près هنا. كسرتي لكم. هضري هضري من هنا، هضري هضري شاب جزائري بمناسبة عرب. راكم كلاب. صحة رمضانكم، نتمنى لكم رمضان كريم ونشكر هاد.